am Chief Officer of Motor Vessel Aman, محمد عائشه. I've been on board the ship since May 2017. I have to swim to shore every 2 or 3 days to charge my phone and to get food or water. Please help. You can see some rodents, sometimes flies and mosquitoes. The night it's like a grave. You can't see anything, you can't hear anything. Mohammed is unjust. No one can accept that Mohammed has been forgotten. Is this the case? Has been forgotten on board? Because the owner, he has abandoned the ship. This is his decision. The court of Egypt has appointed Mohammed as a legal guard of the ship. Mohammed is alone. اهتمامكم بقصتي. في الحقيقة الوضع على متن السفينة كما قلت بالضبط. المعيشة كما في سجن انفراد. أعيش هنا لوحدي. المشكلة أكثر في الظلام في الليل. يعني يفقد الإنسان يكلم نفسه ويكلم الحديد. أنا وحيد على المركب بشكل كامل منذ أكتوبر الماضي، منذ شهر 10 الفائت، وقبل ذلك سنة ونصف السنة تقريبا وأنا وحيد على متن السفينة في ظروف معيشية مزرية تماما، ظروف لا إنسانية. حتى وعاء الماء للتنظيف أو حتى للشرب علي أن أسبح إلى الشاطئ وأن أخذ هذا الوعاء الماء وأسبح به عائدا إلى المركب، غير ذلك لا يوجد ماء. ونفس الكلام بالنسبة للطعام، شحن الهاتف وكل شيء. هي ظروف معيشة صعبة جدا جدا وأنا متروك هنا. أخذ معي عوامة. يوجد في السفينة ما يسمى باللايف بوي، وهي عوامة يعني تحمل بعض الأوزان. أضع فيها وعاء وأضع فيها أشيائي، الباور بانك وهو الأهم، البطارية التي أستعملها لشحن هاتفي، بعض الطعام، بعض الماء ما أحتاجه وأعود إلى السفينة. نعم، سباحة وأنا أجر هذه اللايف بوي خلفي.